السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير جميعا. يا أخواني، كثير من الناس نسأل الله السلامة والعافية متهاونين بقراءة القرآن، مقصرين يعني تقصير كبير، ويظنون أن السبب أنه ما في وقت. يقول ما عندنا وقت. فيه وقت، لكن المشكلة بعدم ترتيب الوقت. أنت لو ترتب الوقت تجد عندك فراغ كبير جدا. أنا بعطيكم مثال لعل الله سبحانه وتعالى ينفع به. بين الأذان والإقامة الصلوات الخمس، لو استثمرت هذا الوقت لقراءة القرآن فقط، صدقني تختم القرآن كل شهر. بين الأذان والإقامة فقط. ما أقول لك اقرأ بعد الصلاة، ولا أقول لك اقرأ في الليل، ولا اقرأ في الصباح، ولا. فقط بين الأذان والإقامة تجي تتسنن تمسك المصحف تقرأ إلين يقيمون الصلاة. فجر، ظهر، عصر، مغرب، عشاء، بإذن الله تختم كل شهر. وغير أوقات الصلاة لك ما شئت، افعل ما شئت من المباحات. المهم يا أخواني أننا نحرص على القرآن. ترتيب الوقت مهم جدا، لمن أراد أن ينجز، لمن أراد أن يتقرب إلى الله، لمن أراد أن يدخل الجنة، لمن أراد أن تزود حسناته، فعليه بترتيب الوقت. وأقرب مثال هذه العبادة التي ذكرتها لكم، وهي قراءة القرآن. اليوم كثير من الناس، حتى النساء في البيوت، بعض النساء تقول ما عندي وقت. نقول لها رتبي وقت، أنه إذا أذن المؤذن خلاص افرش سجادتك وصلي عليها الصلاة المفروضة، ثم اقرأ القرآن مدة 10 دقائق، أو بين الأذان والإقامة، من أول ما يؤذن إلى أن يقيم الصلاة. صدقوني يا أخوة، تنجزون إنجازا عظيما، تكونون من أهل القرآن ومن المحافظين على القرآن، وتدركون بركة القرآن، ويشفع لكم القرآن يوم القيامة، ويرفعكم الله سبحانه وتعالى به في الدنيا والآخرة. قال عليه الصلاة والسلام: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا وإياكم من أهل القرآن، وأن يعيننا على قراءته وتلاوته وحفظه وتدبره والعمل به، إنه جواد كريم.